هبط الظلام على المدينة وادلهم الليل وانتشر الضباب وحاصرت كل المنازل ريبة. الطفل يبكي سائلا بدموعه: أأبي هنا؟ أمي تعالي، إنني وحدي أخاف. أختي هناك تضيء شمعا كي نرى بعضا. وأبي يعود وكيس خبز في يده ويقول: نام الآن دون تكلم فأنام. فأرى الظلام ولا أراه، هل ظلمة الليل ترى؟ هي لا ترى لكن ما فيها يرى. مسخ كشيطان وأكثر، هو ساكن في النور ينتظر الظلام على المدينة كي يحرر، كي يخطف الأطفال يأكلهم ولا يشبع، فيخطف أمهم جيرانهم والكل. لم يحفل بي، ربما يبقي صبيا واحدا يروي الحكاية. دموية تلك الحكاية، قلتها وسردتها، وغدا مساء سوف يأكلني لأن مهمتي قضيت، ويوكل واحدا غيري لسرد القصة. هبط الظلام على المدينة، عاث فيها ذلك الشيطان رعبا. لم ننتصر، لكنها الشمس العظيمة مع سلاح مرعب يدعى الصباح، مكبلا شيطاننا المرعب. والآن منتظرين حتى يدلهم الليل كي نحظى بأمسية جديدة. أنا مستعد.